واش ولدك في ال privé ولا في العمومي، واش ولدك كيقرا ولا شاد عطلة الصيف بلا صيف، واش نتيا مرتاحة او لا مغدده حيت ولادك كيصبحوا وكيضلوا في النهار، في حين ان العام كتشوفي فيه كمل وانت يلا حطيتي دم جوفك في الادوات وفي l'inscription وما كاين والو. غير بغيت نطمنكم، راه اللي كيقرا في ال privé ولا اللي كيقرا في العمومي راه كلكم بحال بحال. راه ما حد الاضرابات كاينه، ما حد العام راه كيمشي ليكم بجوج. ياك ما كيتسحب لكم هذوك الدراري اللي في ال privé، نتوما سايرين دابا كتقولوا وكتحطوا في الفلوس، كيتسحب لكم راهم غادي يقراو وغادي يكملوا العام. على هذاك التصحيح ديال المستويات الاشهاديه، شكون اللي كيصححها من غير الاساتذة ديال العمومي؟ على فراسكم الا ما دازتش الثالثة او السادس في العمومي، واش الاخرين غيدوزوا ليهم الامتحان؟ واش غينقلوهم للعامات الاخرين؟ واش هادوك اللي كانوا بلا مستويات اشهاديه الا ما نجحوش، اللي من السادس يمشي لل collège واللي من التاسع يمشي lycée، واش الاخرين غينجحوا موالين السابعة والثامنه او الاقسام الابتدائية غادي ينجحوا؟ راه كلشي بحال بحال. خاصكم تعرفوا بان اللي طاح في الفخ ديال دي وليداتي ال privé يقراو غنحيدها من لحمي على هاد الشوهه اللي نايضه وما تسوقناش ليها، راكم طحتوا في الفخ. حيت الاغلبية ديال الناس القادة ديالنا، الاغلبية راه كيقلبوا على هاد الشيء، انك تهز ولادك ديهم privé، ان المدرسة العمومية تضرب، حيت هما normalement كيقول لك بان المردوديه ما كايناش. وعيا وعباد الله، وفلسطين وقيلا مكلاسي على ما اظن، لما خفت نكذب، وقيلا احسن منا في التعليم. وعيا وما يقلبوا هذيك الخبزة ديال التعليم وما عرفوهاش من خسرات، ومن اللي بغاو يسبيوها سبوها في الحيط القصير اللي هو الاستاذ.